السلام عليكم. أهلا بيكم في المحاضرة السادسة من سلسلة تعلم بايثون من الصفر. في المحاضرة اللي فاتت اتعلمنا ازاي نحول أنواع البيانات باستخدام int وفلوت وstr، وعرفنا إن بعد ما نحول البيانات إلى أرقام نقدر نعمل عليها عمليات حسابية. طيب ازاي بايثون تعرف إننا عايزين نجمع أو نطرح أو نضرب؟ الإجابة هي إن بايثون بتستخدم الأوبريتورز، وكلمة أوبريتور معناها رمز بنستخدمه علشان ننفذ عملية معينة، ولما تكون العمليات دي عمليات حسابية بنسميها arithmetic operators. وفي بايثون عندنا 7 عمليات حسابية أساسية وهنشرحهم واحدة واحدة. أول عملية معانا هي عملية الجمع، ولتنفيذ عملية الجمع في بايثون بنستخدم البلس اوبريتور، وده الرمز بتاعه. كل ما تشوف علامة بلس اعرف ان بايثون هتجمع القيم الموجودة على يمينها ويسارها. تعال نشوف مثال. لو كتبنا برنت فتحنا قوسين كتبنا 2 + 2، مجرد ما نعمل رن هيقول لي 4. تاني عملية معانا هي عملية الطرح، ولتنفيذ عملية الطرح بنستخدم الماينس اوبريتور، وده رمزه، وده بيطرح الرقم اللي على اليمين من الرقم اللي على الشمال. مثال بسيط، لو كتبنا برنت فتحنا قوسين كتبنا 10 - 5، مجرد ما نعمل رن هيقول لي 5. تالت عملية معانا هي عملية الضرب، ولتنفيذ عملية الضرب بنستخدم المالتيبليكيشن اوبريتور، وده رمزه رمز النجمة، وده بيضرب رقم في رقم. مثال بسيط، لو كتبنا برنت 2 *2، مجرد ما نعمل ران هيقول لي 4. رابع عملية معانا هي عملية القسمة، ولتنفيذ عملية القسمة بنستخدم الديفيجن اوبريتور، وده رمزه اللي هو سلاش، وده بيقسم الرقم اللي على الشمال على الرقم اللي على اليمين. لو كتبنا برنت فتحنا قوسين كتبنا 10/2، مجرد ما نعمل رن هيقول لي 5.0. وهنا في ملاحظة مهمة جدا، يمكن تستغرب ليه الناتج طلع 5.0 مش 5 بس. السبب ان الديفيجن اوبريتور في بايثون بيرجع الناتج دايما على هيئة فلوت حتى لو الناتج عدد صحيح. ولو عايزين نتأكد من نوع البيانات طبعا بنستخدم التايب فانكشن. لو كتبنا تايب قبل العملية بتاعتنا مجرد ما نعمل رن هيقول لي فلوت. خامس عملية معانا هي القسمة الصحيحة، ولتنفيذ القسمة الصحيحة بنستخدم الفلور ديفيجن اوبريتور، ورمزه دبل سلاش، وده بيقسم الرقمين، لكن بدل ما يرجع الناتج كامل بيرجع الجزء الصحيح فقط وبيحذف الجزء العشري. مثال بسيط، لو كتبنا برنت 10/3، مجرد ما نعمل رن هيقول لي 3. سادس عملية معانا هي باقي القسمة، ولتنفيذها بنستخدم الموديلس اوبريتور، وده رمزه، وده من اكتر الاوبريتورز اللي هنستخدمها بعد كده، وظيفته انه يرجع باقي القسمة. مثال بسيط، لو كتبنا برنت 10/3، مجرد ما نعمل رن هيقول لي 1، لان ال10 على ال3 بيساوي 3 والباقي ايه 1. وهنستخدم الموديلس اوبريتور بعد كده علشان نعرف اذا كان الرقم زوجي ولا فردي. سابع واخر عملية معانا هي حساب الأس، ولتنفيذها بنستخدم الاكسبوننت اوبريتور، وده رمزه، وده بيستخدم لرفع رقم لقوة رقم تاني. مثال بسيط، لو كتبنا برنت 2 * 3، مجرد ما نعمل رن هيقول لي 8. طيب ليه؟ لان ده معناه ان احنا هنضرب الاتنين في نفسها 3 مرات، فالناتج هيكون 8. اذا النهارده اتعرفنا على اهم الارثماتيك اوبريتورز في بايثون، وفي المحاضره الجايه ان شاء الله هنتعلم الكومباريجن اوبريتورز، وهنعرف ازاي نقارن بين قيمتين وليه النتيجه بتكون اما ترو او فولس. لو استفدت من الفيديو اعمل لي لايك وشير، وما تنساش تتابع صفحه برمجه في الإي علشان تكمل السلسله من البدايه